مرحبا، شلونكم؟ سويت اليوم حلى البسكت بس بالكريم كراميل، كلش سهلة وكلش طيبة ومكوناتها بسيطة. باكيت بسكت كامل سادة خليته بالخلاط وخليت عليه باكيت كريم كراميل المغلف كامل، وخليت علبة قشطة وكوب ونص حليب سائل ونكهة الكريم كراميل، إضافتها هنا اختيارية. كل هالمكونات طحنتها بالخلاط ووزعتها بالصحون وبس. هنا أدينا زينتها بشوية نستلة، تقدرون تزينوها بسكت مطحون أو فستق مطحون أو أي شي انتو حابين، وتتبرد بالثلاجة فد اشكم ساعة وتتقدم. أنا منزلة قبل هالوصفة حلى البسكت بالكاكاو والسادة، بس هالمرة قلت حابة أغير بيه، فضفت الكريم كراميل وشفت النتيجة تجنن تجنن. جربوها وبس.